بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عايزين نتكلم مع بعض النهاردة على الماوس ايفنت، وعايزين نتعلم مع بعض ازاي لما اليوزر يكليك بالماوس في منطقة يقوم يرسم في المنطقة دي دايرة، وليكن نصف قطرها مثلا 10 ولا حاجة صغننة كده، دايرة صغيرة. ففي البداية خالص وهندخل على الكلاس اللي اسمها ماي فريم. طبعا انا همسح كل حاجه فيها وابدا كاني من الاول خالص، يعني اعتبر نفسك بتعمل ماي فريم. بدل ما هامبلمنت اكشن ليسنر، لا هامبلمنت ماوس ليسنر. بس لما بامبلمنت الماوس ليسنر بيقول لي حط كل الدوال. يا لهوي، ده انا لقيت ايه ده؟ ماوس كليكد، ماوس بريسد، ماوس ريليزد، ماوس انترد، ماوس اكزيتد، دوال كتير قوي. تمام، بس انا همسح طبعا محتويات الدوال دي، والدوال اللي انا هستخدمها بس هي اللي انا هحط فيها الكود. بس لازم احط الدوال كلها، لان من شروط الانترفيس ان لازم امبلمنت كل الدوال، والا الكلاس بتاعتي تبقى لا قدر الله ابستراكت، وده مش هينفع الاستنساخ منها لما عاوز اعمل دالة الايه المين. طيب انا هصغر الدوال برضو عشان تشوفوهم كلهم جنب بعض كده. الدوال اللي انا لازم اعمل لهم امبلمنت، تمام اهو، هم دول الايه، الدوال بتوعي اللي انا لازم اعمل لهم امبلمنت. وطبعا انا اعمل لهم اوفر رايت. وما تنساش بابليك ستاتيك فويد مين، اللي هي هنقول له فيها بنعمل استنساخ من ماي فريم اف بتساوي نيو ماي فريم. تمام. تعمل الكونستراكتور هتعمل حاجتين بقى. تعمل بابليك ماي فريم الكونستراكتور اللي هتحط فيه ست سايز. السايز بتاعك بمثلا 300 و300، وتحط ست لوكيشن ريلاتيف تو null، وتحط ست default close operation exit on close، وتحط ست visible بترو. يبقى ايه ديت الكونستراكتور بتاع ماي فريم. وهتحط الدالة اللي ترسم دالة الرسم بتاعتك. فاكر دالة الرسم كنت بتقول له بابليك فويد بينت، بتوفررايت دالة البينت جرافيكس جي. تمام. لازم اهم حاجة وانت بتكتب البينت تطلع العلامة الصفراء دي عشان يقول لك ضيف الاوفررايت، تبقى انت فاهم ان دي الدالة التي تستدعى عند رسم اي شيء. طيب هنيجي فوق نعمل برايفت انتجر اكس واي دول انا هستخدمهم وعايز اعرف هل الماوس كليكد ولا لا. هقول له برايفت بوليان از كليكد، وفي البدايه بيساوي فولس. في البدايه الماوس كليكد بيساوي فولس في البدايه. وابدا اقول له ايه رايك لما نقول له سوبر دوت بينت جي، واف از كليكد. لو انا كنت كليكد ارسم دايره، ارسم سيركل جي دوت في الاوفل. في الاوفل بتاخد ابعاد المستطيل، بس انا عايز يكون مركز المستطيل نفسه هو الايه المركز بتاعي، يكون مطرح ما انا عملت كليك على الدايره. فهقول له اكس ناقص 5، واي ناقص 5، والويتس بتاعي 10، والعرض بتاعي 10. ارسم اوفل في الحته دي، في المنطقه دي، في المكان ده ارسم اوفل. طب تعالى بقى نشوف لو انا عملت ماوس كليكد. اول ما يعمل ماوس كليكد في حته يقول له ايه this dot x equal e dot طبعا الاي دي هي المعلومات الخاصه. اي دوت جيت اكس، هات الاكس بتاعت الماوس. this دوت واي بتساوي اي دوت جيت واي بتاعت الايه الماوس. ما تنساش تدي امر ريبينت ده عشان يعمل ريفرش للشاشه ويقوم باستدعاء داله البينت عشان تقول له هنا بقى. لو انا لازم ما تنساش طبعا تقول له از كليكت بتساوي ايه، بتساوي ترو. وبعد ما تروح ترسم تقول له از كليكت بتساوي
تساوي فولس مرة تانية، عشان كل ما يكليك يخلي الاس كليكت بترو ويعمل ريبنت يخش جوه، ما هي لو بفولس مش هيخش. طب يلا نشوف كده ونرسم مع بعض. هعمل كليك، ما رسمش ليه مطرح الكليكات؟ اكيد في حاجة ايه، في حاجة غلط في الموضوع. الحاجة اللي احنا نسيناها ان احنا نسجل الماوس. مش انا عملت جي فريم امبلمنت ماوس ليسنر ونسيت اسجله. اقول له ايه؟ اقول له سوبر دوت اد ماوس ليسنر وزس. لازم دالة التسجيل عشان يشعر اصلا ان في ماوس. هعمل رايت كليك واقول له ران الفايل ونسمي الله كده، نشوف ايه. ادي بدوس دوت بيرسم، بدوس دوت بيرسم، بدوس دوت بيرسم. طب هو ليه بيمسح الدايره القديمه؟ عشان حضرتك حاطط سوبر دوت بينت. طب ما تيجي كده نلغي سوبر دوت بينت ونشوف الدنيا ماشيه ازاي. ما تيجي نكبر نصف القطر عشان مش عاجبني نصف القطر 5 ده بصراحه. نخلي هنا 5 و10 و10 بنصف القطر 20 و20، ونرسم نعمل فايل ونشوف. اهو شوف هيحتفظ بالرسمه القديمه، لان انا منعت انه يمسح الرسمه الايه القديمه كلها. طبعا ممكن بقى تلون باللون احمر اللي انت عايزه. اهم حاجه ان انا ادوس بالماوس كليك يعلم عليها. كده كده لازم تحط الدوال التانية حتى لو مش هتستخدمها، لازم تحطها وتكون موجودة فاضية حتى لو مش هتستخدم. لان شروط ان كلاس تمبلمنت انترفيس لازم تحط جميع الايه، جميع الدوال بتاعتي. اتمنى ان انتوا تجربوا البرنامج دوت، وبكده يكون وصلنا لنهاية حلقة النهاردة. شكرا لحسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.